في قهوة على المفرق، في موقدي وفي نار، نبقى أنا وحبيبي نفرشها بالأسرار. جيت لقيت فيه عشاق اتنين صغار، قعدوا على مقعدنا، سرقوا منا المشوار. في قهوة على المفرق، في موقدي وفي نار، نبقى أنا وحبيبي نفرشها بالأسرار. جيت لقيت فيه عشاق اتنين صغار، قعدوا على مقعدنا، سرقوا منا المشوار. يا ورق الأصفر عم تكبر عم تكبر طرقات البيوت، عم تكبر عم تكبر تخلص الدنيا ما في غيرك يا وطني يا وطني يا وطني. بتضلك طفل صغير، فنجان قهوة وشوية صور، ذكريات مرت تمحيها الضجر. فنجان قهوة وشوية صور، ذكريات مرت تمحيها الضجر. طبيت فنجاني الأول والتاني، لاحظ منه إجاني ما سمعت خبر. طبيت فنجان الأول والتاني، لاحظ منه إجاني ما سمعت خبر. بعرف إنك مش إلي، ما بتكفي كلمة ريتك، شو فيها ظلم الدنيا الدنيا قد الدنيا حبيتك. يا تسلم لي لما تطل القمر وجهك بيهل، بحن بجن بدوب بغل، بحس بحالي فوق الكل. يا تسلم لي لما تطل القمر وجهك بيهل، بحن بجن بدوب بغل، بحس بحالي فوق الكل، بحس بحالي فوق الكل. شو بيعذبني إني حب وبعرف نهاية دربي، مش رح قلك حبي ذنب، وحدك اللي اختارك قلب. شو بيعذبني إني أحب وبعرف نهاية دربي، مش رح قلك حبي ذنب، وحدك اللي اختارك قلبي. يا تسلم لي لما تطل القمر وجهك بين، بحن بجن بدوب بغل، بحس بحالي فوق الكل. يا تسلم لي لما تطل القمر وجهك بين، بحن بجن بدوب بغل، بحس بحالي فوق الكل، بحس بحالي فوق الكل. في الاستوديو معنا هنا فرقة ميلان بأوتار الجيتار والصوت الجميل. نرحب بميلان وفيق ومحمد محمود، أهلا وسهلا فيكم. صباح الخير لكم، أهلا وسهلا. صباح الخير لكم. أنا حاب أسمع أكثر مما نسأل، لكن بالسؤال أنا سمعت عرفت أنه ميلان تتحدث 7 لغات أيضا، أو تغني بسبع. بغني 7 لغات. اللي هم؟ اللي هن إيطالي، إسباني، أيوة. أرمني، تركي، هندي، ايه. English، فرنسي. الله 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 الله. طيب حلو. احنا راح نغني اليوم اغانيكم، ولكن اذا بعد في عندنا وقت راح نفكر فيها. حاب اسمع ارمني وحاب اسمع هندي ونجرب بعض الاغاني. okay. خلينا نقول بانه الاغاني لمن تكتب؟ كتابتها، اختيارها. هلا نحن في عنا مجموعة اغاني جديدة، بس انا غنيت قبل شوية تسلم لي يلي هي من الحاني ومن كلمات الشاعر إلي عيد، بوجه له تحية اذا عم بيحضرني. وحاليا في عندي اغنية جديدة اسمها ما عاد يا قلبي للشاعر السعودي ابو بندر، طبعا بوجه له تحية كثير كبيرة. انا كثير حبيت التعامل معه وان شاء الله حنتعامل معه اكثر. طب فينا نسمعها؟ يلا يلا. معاد يا قلب تنفع الطيبة، بيكفي يا عين بيكفي تعذيبة، من الحزن والله جاني نصيبي، وحدك يا ربي انت حسيبي. ما عاد يا قلب تنفع الطيبة، بيكفي يا عين بيكفي تعذيبة، من الحزن والله جاني نصيبي، وحدك يا ربي انت حسيبي. اخدوا يا قلبي قلبي حنانك، هذا الغدر فيك هذا اللي خانك، هانت العشرة عليه وهانك، جرحك يا قلبي بلغ طبيب. أخدوا يا قلبي قلبي حنانك، هذا الغدر فيك هذا اللي خانك، هانت العشرة عليك وهانك، جرحك يا قلبي بلغ طبيب. الله، برافو. طيب بتغني أكثر بأكثر من لغة مثل ما تحدثتي، كيف هيك بتجمعي بين، يعني كيف فيك هيك تعملين غنية هلا تسمعينا غنية بأكثر من لهجة، غنية واحدة بأكثر من لهجة؟ يلا نحن بنسمع كثير. تمام. يلا. قد ما فيني رح احاول. كوبليهات. يلا. okay. Una mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Una mattina mi sono alzato, ho trovato l'erba sol. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, love me forever and make all my dreams come true. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sweat.